الجراد ما ضربتو حتى في شنو داكشي؟ صعيب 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 اصاحبي نختار هادشي بالشينويه. ما عرفتش شنو نختار، واش اللي كان عندها dragon fruit، this one. This Yes. Okay, one. Yes. Yeah. 3042. Yeah. العصير الواحد بواحد 15 RMB. RMB ديما نضرب في واحد 1.3، يعني واحد كدا 20 درهم، 23 درهم العصير ديالو. باش كيعجبوك هنايا الاخوان هو ان كروسه ولا اي واحد، même طلاب، كلشي عنده Alipay، كتخلصها ب l'application، ما تحتاج انك تبقى تهز معاك الكاش. كتسكاني هنايا. Thank you. تخلص ب Alipay، كتدخل الكود، ها هي تخلصات. وشوف ال packaging الاخوان، بوتيكات في معرف ما تلقاش عندهم. So غادي نتيستيو هاد الرجل اللي شريت ديال الدجاجة ديالهم، ماكله locale والعصير. اول تجربه ديالي، يلا اول مرة دابا غادي نجرب الماكلة ديالهم. بينا من وجهك. العصير ناضي. هذا خصني الحل نديبلوكي دماغي، دابا دماغي مبلوكي مع الماكلة ديال المغرب، la sauce اللي صعيبة شويه. وراه حلال الاخوان، سولته قال لي حلال. اوف، الجراد ما ضربتو حتى في شنو داكشي؟ ها شو؟ الجراد. بني ولا تبني؟ الجراد بلا الدراري. خوت هادو رجلين ديال شي ثعبان، ما عرفتش من تعابين، mais ما حاول كاع ما تقدر تقول لي. بنين.